بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله
حرما آمنا وحصنا، وجعلها مثابة للناس وأمنا، وارتضاها قبلة لهذه الأمة فضلا منه ومنا. سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى، نحمده على آلائه الحسنى ونشكره على فضله الأكرم الأسنى، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الذي أمات وأحيا وهو الذي أغنى وأغنى، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدًا عبد الله ورسوله، أفضل الخلق ملكًا وإنسًا وجنًا، ولو وزنت به عرب وعجم جعلت فداه ما بلغوه وزنا. إذا ذكر الخليل فذا حبيب عليه الله في القرآن أثنى. وإن ذكروا نجي الطور فاذكر نجي العرش مفتقرا لتغنى. وإن الله كلم ذاك وحيا وكلم ذا مشافهة وأثنى. ولو قارنت لفظة لن تراني بما كذب الفؤاد فهمت معنى. فموسى خر مغشيا عليه، وأحمد لم يكن ليزيغ ذهنا، وكل المرسلين يقول نفسي وأحمد أمتي إنسا وجنا، وكل الأنبياء بدور هدي وأنت الشمس أضواءهم وأهنا. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تكون لنا حجابا وحصنا ودرعا ومجنا. أما بعد عباد الله، ما زلنا نتكلم عن الحج وعن الأسرار التي أودعها الله سبحانه وتعالى في هذه العبادة العظيمة. وحتى يستطيع المسلم أن يستفيد من أسرارها ويرتشف من أنوارها، فعليه أولا أن يتأمل يفهم موقع الحج في الدين، لماذا افترضه الله سبحانه وتعالى. هذا الفهم يولد في نفسه شوقا إلى البيت الحرام، فينتج عزما وتصميما على ذلك، وذلك يؤدي إلى قطع العلائق المانعة، فينبعث في فجاج الأرض لأداء هذه المناسك بكل همة ونشاط، ويتحمل في سبيل ذلك جميع المشاق، على حد قول القائل: وإذا حلت الهداية قلبا نشطت في العبادة الأعضاء. وفي كل أمر من هذه الأمور تذكرة للمتذكر وتبصرة للمتبصر وتنبيه للمسلم الصادق وبيان للفضل الحاذق. أما الفهم عباد الله، لابد أن نفهم أن الحج هو القصد. وما هو القصد؟ القصد هو أول الفكر، وقد قيل نعم ما قال السادة الأول: أول الفكر آخر العمل. أي المقصود من القصد أن تستجمع أولك وآخرك على همة واحدة، وهي طلب المحبوب سبحانه وتعالى. ثم لابد أن تفهم أنه لا وصول إلى الله سبحانه وتعالى إلا بالتجرد عن الشهوات والتقلل من الملذات والاقتصار على الضرورات والتجرد لله سبحانه وتعالى في جميع اللحظات والخطرات والسكنات. من أجل هذا انفرد الرهبان في الملل السابقة في الجبال، آثروا التوحش عن الخلق طلبا للحق، فانحازوا في قرى الجبال، فمدحهم الله سبحانه وتعالى بقوله: ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وقال الحق عز من قائل: ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. لم يعيبهم الله سبحانه وتعالى على رهبنتهم، وإنما عابهم على أنهم لم يداوموا عليها ولم يواصلوها. لكن بعد ذلك نسي الناس طريق الآخرة، انغمسوا في الملذات واتبعوا الشهوات، فبعث الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ليجدد الطريق إلى المولى تبارك وتعالى، فأعطى مفهوما إيجابيا للرهبانية. حينما سئل عن الرهبانية قال: لا رهبانية في الإسلام ورهبانية أمتي
التكبير على كل شرف، والشرف هو المكان المرتفع، والمقصود بالتكبير على كل شرف أي الحج. فالحج فالرهبانية في أبهى صورها وأعظم أشكالها هي الحج، لأنها تمام التجرد. الملل السابقة كلها أجمعت على أن الوصول إلى الله يتطلب التجرد، وكل منهم سلك سبيلا يبتغي به تحقيق هذا الهدف، لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوضح لنا تمام التجرد هو هذه العبادة العظيمة. هذا الفهم ينقلنا إلى المرتبة الثانية وهي الشوق. ومعنى الشوق عباد الله هو حرارة إرادة الاجتماع بالمحبوب سبحانه وتعالى. يشتعل في قلبك شوق عظيم أن تلاقي ربك، لأن المولى تبارك وتعالى تلقاه في الدنيا وتلقاه في الآخرة. إذا أردت لقيه في الدنيا فقد جعل لك مكانا موعدا للاجتماع، جعل هذا البيت على مثال حضرة الملوك، واليمين والحجر الأسود جعله مثال يمينه في الأرض. فقد روى الديلمي من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الحجر الأسود يمين الله في الأرض، فمن مسح يده على الحجر الأسود فقد بايع الله. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم. هذا مثال ولله المثل الأعلى أن العبد الآبق، العبد الجاني العاصي، إذا أراد أن يطلب الصفحة من الملك لابد أن يأتيه إلى حضرته ثم يقبل يده. وهكذا أنت أيها العبد إذا أردت الصفحة وتوبة النصوح فلابد أن تذهب إلى تلك الحضرة المقدسة وتقبل، كأنك تقبل يد الملك وتعاهده على أنك لا ترجع إلى مخالفته أبدا. هذا الشوق يبعث في نفسك عزما وتصميما. ما هو العزم عباد الله؟ اجتماع القلب وانعقاد النية على سلوك الفجاج من أجل طلب الحق سبحانه وتعالى. والعزم عباد الله يقتضي أن تضحي بما تعتقده عظيم، لأن ما كل ما سوى الله فإنه حقير بالنسبة إلى المرغوب المطلوب. لذلك فلا بد أن تخاطر بالعظيم من أجل أن تصل إلى العظيم. وإذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجسام، على قدر أهل العزم تأتي العزائم، وتأتي على قدر الكرام المكارم، وتعظم في عين الصغير صغارها، وتعظم في عين العظيم العظائم. هذا العزم هو الذي يدفعك نحو قطع العلائق عن سائر الخلائق من أجل أن تتصل بالخالق سبحانه عز وجل، فتتخلص من التبعات وترد المظالم، لأن كل مظلمة بمثابة علاقة تعيقك عن رؤية وشهود الحق، وإن كل مظلمة هي بمثابة غريم حاضر يتعلق بتلابيبك ويقول لك: كيف بك تريد أن تذهب إلى ملك الملوك وأنت تعصيه في منزلك؟ تخلص مما أنت فيه في منزلك أولا، ثم اذهب إلى حضرة ملك الملوك. نعم. ثم لابد أن تقطع العلائق بأن لا تلتفت إلى شيء، لأن الملتفت لا يصل، بل اسلك سبيلك نحو الحق، وشعارك: الله ربي لا أريد سواه، هل في الوجود حقيقة إلا هو. ثم حينما تقطع العلائق بعد ذلك تباشر فعل المناسك، تأتي بتلك المناسك التي هي مليئة بالأسرار وبالأشراق وبالإشراقات والأنوار، رغم ما فيها من التعب والمشقة ومن قطع المألوفات ومن ترك ملذات، لكن انظروا إلى قول المولى تبارك وتعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجال وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم.
أن نقارنه أبدا بما يحصله الحاج من المنافع ليشهدوا منافع له. وخصصت المنافع لأنها نكرة في سياق الإثبات تفيد التخصيص، منافع لا يدركها إلا الحاج. لذلك فإن أبا حنيفة رضي الله عنه كان يفضل بين العبادات قبل أن يحج، لكنه لما حج ورأى أسرارا عجيبة رجع بعد ذلك يقول: لا أفضل على الحج أي عبادة. قد يقول القائل إن الله سبحانه وتعالى معنا وهو أقرب إلينا من حبل الوريد، وهو القائل: ألم ترى أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كان. فالله تعالى معنا أينما كنا، وقال: فإني قريب. فلما تحمل العنة والمشقة والوصول إلى تلك الأرض؟ لما يا ترى؟ والجواب عباد الله أننا نحن في خضم هذه الحياة ننشغل كثيرا بالهموم والمشاكل والشواغل، فلا نستطيع أن نجرد قلوبنا من تلك الحجب. الله سبحانه وتعالى لا يقيم بيننا وبينه الحجب، لكننا نحن الذين نقيم الحجب من الشهوات والملذات والنزوات إلا من رحم ربك. لذلك فإن الحج والذهاب إلى بيت الله الحرام فرصة لتفريغ القلب من الشواغل من أجل رؤية الحق، من أجل القرب الحقيقي من المولى تبارك وتعالى. لذلك جعل الله سبحانه وتعالى أهم ركن في الحج هو عرفة، وقد قال سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: الحج عرفة. لما يا ترى؟ لأن الإنسان حينما يقف في صعيد عرفة تحصل له المعرفة، يحصل له الشهود، يدرك حقيقته وحقيقة مولاه، يدرك الحقيقة المطلقة. فعرفة إنما هي معرفة. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من عرف نفسه فقد عرف ربه، أي من عرف نفسه. فلما كانت الحجة الأخيرة من 33 وقف بصعيد عرفة فدعا مشاء ثم قال: يا ربي إنك تعلم أنني قد وقفت ها هنا 33 حجة، حجة عن فرضي، وحجة عن أبي، وحجة عن أمي، وبقية الحجات 30 يا ربي وهبتها لمن وقف بعرفة ولم تتقبل منه. فلما فرغ من عرفة نزل إلى مزدلفة، نام فرأى في المنام كأن مناديا يقول له: أو تتكرم على من خلق الكرم، أو تجود على من خلق الجود، وعزتي وجلالي لقد غفرت لمن وقف بعرفات قبل أن أخلق عرفات ب1000 عام. نعم عباد الله، هنالك تدرك مقدار فضل الله وسعة رحمته عز وجل، فهي المعرفة وهي الشهود وهي الفناء في الحضرة المقدسة. هنالك ترفع شعارا عظيما وهو الله، قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. الله قل وذر الوجود وما حوى، إن كنت مرتادا بلوغ كمالي، فالكل دون الله إن حققته عدم على التفصيل والإجمال. واعلم بأنك والعوالم كلها لولاه في محو وفض محلال. من لا وجود لذاته من ذاته فوجوده لولاه عين محال. فالعارفون فنوا ولما يشهدوا شيئا سوى المتكبر المتعالي، ورأوا سواه على الحقيقة هالكا في الماضي والحال والاستقبال. فانظر بعينك أو بعقلك هل ترى شيئا سوى المتكبر المتعالي، وانظر إلى علو الوجود وسفله نظرا تؤيده بالاستدلال. تجد الوجود يشير نحو جلاله بلسان حال أو بلسان مقال. هو ممسك الأشياء من علو إلى سفل ومبديها بغير مثال. أقول قولي هذا وأستغفر الله.
الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه حمدا وشكرا يليقان بمقامه وشانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لمكانه وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا قدوتنا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وإخوانه. أما بعد, serviteurs d'Allah subhanahu wa ta'ala, on est toujours sur le sujet du pèlerinage et les sagesses cachées dans cette grande adoration pour qu'on puisse bénéficier des sens profonds du Hajj et de sa symbolique. Il faut d'abord la compréhension qui va faire naître en nous la flamme du désir, qui va nous donner une forte détermination et la force de se détacher de tous nos liens et nos occupations pour s'installer dans la proximité et dans la présence d'Allah subhanahu wa ta'ala. Pour la compréhension, on ne peut pas ressentir la présence divine que si l'on se débarrasse de nos passions avec un dénouement sincère pour Allah subhanahu wa ta'ala. C'est pour ça que les prêtres s'isolaient du reste du monde pour lutter contre leurs envies et leurs passions. Allah leur fit des éloges en disant: tu trouveras certes que les plus déposés à aimer les croyants sont ceux qui disent nous sommes chrétiens. C'est qu'il y a parmi eux des prêtres et des moines et qu'ils ne s'enflent pas d'orgueil et quand ils entendent ce qui a été descendu sur le messager, tu vois leurs yeux déborder de larmes pour ce qu'ils sont, pour ce qu'ils ont reconnu de la vérité. Ils disent: oh notre Seigneur, nous croyons, inscris-nous donc parmi ceux qui témoignent de la véracité du Coran. Mais les gens ont délaissé cette voie et ont plongé dans l'insouciance de cette vie d'ici-bas. Alors Allah subhanahu wa ta'ala a envoyé le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam pour revivifier le chemin de l'au-delà et l'a défini à notre sens de la vie monastique. Et quand il a été interrogé par un compagnon sur le nouveau sens, il a répondu: la vie monastique de ma communauté, c'est le Hajj. Alors, il a donné le sens positif à ce concept. Deuxièmement, pour le deuxième étape, qui est le désir ardent, qui découle de la compréhension et de réaliser que ce temple sacré est la maison de Dieu subhanahu wa ta'ala, car le serviteur cherche toujours la satisfaction de son Seigneur et il assume les difficultés pour sa cause. La maison de Dieu est le symbole de la présence divine et sa visite symbolise celui qui vient embrasser la main du roi pour bénéficier de sa grâce. D'où le symbole s'embrasser la pierre noire, qui est selon la tradition prophétique la main droite de Dieu sur terre. La troisième étape est la forte détermination qui découle du désir ardent, signifie une intention sincère et très forte qui a pour objectif de se rapprocher d'Allah subhanahu wa ta'ala. La quatrième étape, c'est de se détacher de tous les liens qu'on a pour que le cœur se consacre exclusivement pour un seul objectif. فاتقوا الله عباد الله واعلموا رحمني الله واياكم ان الله تعالى امركم بامر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكه قدسه وثلث بكم معاشر المؤمنين من جن العالم وانسه فقال عز من قائل كريما تنبيها لنا وتعليما وتشريفا لقدر نبيه وتكريما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا حاجة إلى بيتك الحرام وزورة إلى قبر نبيك عليه السلام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وجد علينا إنك أنت الجواد الكريم. اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا عافي أصحاءنا
اقض حوائجنا، لا تخيب فيك رجاءنا، طهر قلوبنا وازل عيوبنا واكشف كروبنا وتولنا بالحسنى واجمع لنا خير الاخره والاولى. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون، وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة والله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سيدوا الصفوف يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. الله الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. الله الله لمن حمده.
أيها الإخوة الكرام، تقبل الله صلاة الجميع. ننبه فقط أولياء التلاميذ أن التسجيلات للغة العربية ستبدأ إن شاء الله في أول سبتمبر. Donc nous avertissons les parents d'élèves que les inscriptions pour l'année 2015-2016 pour les cours d'arabe débuteront Inch'Allah le mardi 1er septembre. Et tout est affiché à l'entrée de la mosquée. Barakallahu لا تعود باش تحرى احتياطا. تفضل. لا لا احيانا تقبل الله تقبل الله.